السلام عليكم. دابا غادي نكملو في التروازيام كيستيون في ليكزام ديالنا. قال لك هنا غادي نغياليزي واحد لاباج اللي كتمكن لنا ليتيليزاتور يافيشي لينا واحد لا ليست ديال لي كومبان اون كور بور ان كاتيجوري سيليكسيوني، يعني كنسيليكسيوني واحد الكاتيجوري من لا ليست، يعني من واحد تروب ليست، وغادي تافيشي ليا هذاك الكومباني بالاي دي ديالو وبلو نون والمونطون اوبتوني اي لو نون ديال البينيفيسيير. الوغ هنا كاينه شي حاجه غير منطقيه، بانه بغاو لينا هنا نوضحوا واحد الحاجه هنا. فاش جاو لهاد المونطون توتال، يعني ما يمكنش ليا نجمع واحد المونطون توتال اللي في واحد لا ليست اللي غادي نافيشي واحد المو كلي اللي ماشي هو كلي اترونجير باش نديرو به الجروب، يعني نديرو جروب باي بليدونتيفيون ديال الكومبان. يعني عندنا كومبان عندها اي دي ديالها واحد، الوغ انهم بغاو افيشيو الاي دي، الوغ ما يمكنش يرجروبي بالاي دي، يعني ما يمكنش يجمع ليا المونطون ديال بزاف ديال الحاجات في هذاك الكومباني. هذه نقطه ثانيه. الوغ هنا في هذا المونطون توتال غادي يكون غير المونطون ديال الكومبان باش يكون تكون لا روكيت صحيحه. غادي نكملو في لا ريبونس ديالنا. غادي نمشيو ل لا اس بي، غنزيدو واحد لاباج غادي نسميوها كيستيون 3. كيستيون 3 سيليكسيوني ماستر بي. لا، مابغيتش نديرو حنا ماستر بي، غير فورم عاديه. كيستيون 3 اجوتي. اشنو قال لينا هنا؟ قال لينا بانه غادي يكون عندنا، الوغ نديرو واحد طابلو باش يجينا داكشي اورغانيزي مزيان. الوغ هنا يكون عندني شحال من راوز، نديرو غير واحد منو هذا جوج. الوغ هنا شنو غادي تكون عندنا؟ غادي يكون عندنا الكاتيجوري، يعني فاش يشوازي ليا الكاتيجوري غادي يطلع ليا هنا، نديرو هنا واحد دروب ليست داون اللي غادي نعمروها بلي كاتيجوري اللي كاينين عندنا، وحنا تنختارو غادي يعمر لينا واحد الجريد فيو. متفقين؟ غادي نمشيو باش تعمر لينا هذه. الو غادي نمشيو للكود، نمشيو في اللود، في لاباج لود خصها تعمر ليا مره واحده. الو فاش غادي تعمر ليا هذه غادي نديرو واحد الكونديسيون، يعني خاصها تكون ديفيرون بوست باك. اشنو غادي يدير لينا؟ غادي يعمر لينا ديك الدروب بوكس. الوغ هنا غادي تكون عندي افيش اليوزين سيستم. الوغ من بعد ما عرفناهم، عرفنا ليه بيبليوتيك باش كنخدمو، غادي نجيو نديرو دابا لا كوموند ديالنا. لا كوموند غادي تكون هي اسكيل كوموند لا سي ام تي ايكال نيو. لا روكيت اللي غادي تكون عندنا شنو هي سيليكت الاي دي، يعني غادي يكون عندي نجيبوهم حنا كاع. الو غادي نجيبو له النون ديال الكاتيجوري، يعني الاي دي هي هادي، ناخذ هادي كامله. بالنسبه لي تيقول لك علاش ما كتخدمش بالمود ديكونيكتي، ماشي اشكال، كنجيو غادي نخدمو به اسكيال داتا ادابتر، نسميوها دي ديال الكومبا ديال الكاتيجوري سي ايكال نيو. نعطيو دابا لا روكيت ديالنا هي سيليكتيو هذا، من بعد منه كنعرفو الكونيكسيون اللي كاينه في البرو بوين كون.
بوان فيرغيل. الوغ هادو ها هما قدينا لا روكيت ديالنا. غادي نجيو دابا نعمرو واحد داتا سيت. الوغ نديرو داتا سيت دي اس ايكالا نيو داتا سيت. غادي نعرف غادي نديرو دي اس سي، غادي نعمروها يعني نلوحوها في دي اس. ما كناخدو غير طابلو واحد بلا ما نسميو ديك الساعه. ها هو كنجيو دابا نعمرو هذيك دروب ليست ان بوان داتا سورس اللي اشنو غادي تكون ليا هي ديك دي اس. وغادي نديرو دروب داون ليست الان بوان داتا بيند باش نلصقو هادوك لي دوني فيها. الوغ هنا نشوفو واش غادي تعمر لينا الدروب بوكس. الوغ هنا مكملتهمش. الوغ فاش عرفت غير هادو هنا باقي ليا جوج حويجات نزيدهم. هي نعرفو ليه الداتا اشني هي. الوغ غادي تكون عندي الداتا فيلد داتا فاليو فيلد. القيمه اللي كتخاد هي الاي دي كاتيجوري. والقيمه ديال التكست غادي تكون هي لو نون ديال الكاتيجوري. الوغ هو هذا دروب ليست بوان داتا تكست فيلد ايكال. ها هي دابا غادي نجيو نعاود نيكزيكيتيو نشوفو. يطلع ليا دابا بلو نون. ها هو الكاتيجوري 1 والكاتيجوري 2. الوغ انا فاش نختار الكاتيجوري 1 ولا الكاتيجوري 2 خاص تعمر ليا الجريد فيو انطلاقا من هذاك الشيء اللي انا تنسيليكسيوني. الوغ فاش كنجيو لهادي تنقولوا ليه اون تشينج. الوغ اوتو ان اكتيفيو اوتو فين هي اوتو يا رب هنا اوتو بوست باك. هاد اوتو بوست باك تنأكتيفيوه هنا ترو. وكنجيو لهنا وكنديرو ليه فاش سيليكت اندكس تشينج فهادي. الوغ هنا فيما التشونجات هادي اشنو خاصو يدير؟ خاصو قاد ليا واحد الكوموند يعني نخدمو باس كي ال كوموند دابا ميلونجيو بيناتهم بجوج سي ام تي ايكالا نيو. نعرفو دابا الروكيت ديالنا. الوغ باش ما تكونش داكشي كبير نعرفو هادي هنا. نجيو هنا نصايبو واحد سترينغ نسميوها روكيت ايكال. الوغ سيليكت ليا اشنو مطلوب عندنا هنا نحدو. عندنا لو نون، عندنا الاي دي، وعندنا لو نون ديال الكومبان، وعندنا المونطون والبينيفيسير. الوغ نجيبوهم من هنا. الوغ نسيليكتيو الاي دي ديال الكومبان وديال الكومباني و لو نون ديال الكومباني. وهاد الصوم هادي غادي نعرفو علاش اننا ما غادي نخدموش بها. هنا كتبتها كما هما طالبين تماك، ولكن في ليكزيكسيون ما غادي تعطيناش داكشي كلير. الوغ حتى لهنايا ها حنا قال لك لو نو. الوغ غتكون بالاي دي. الوغ غادي نعرفو هنا واحد اروباس باش نكتبوها ميلتي لين. متفقين بحال هكا كنديرو ليها كولي. الوغ سيليكسيوني ليا دابا الاي دي ديال هذا والمونطون. الوغ في المونطون انا سيليكتيو غير المونطون ديال الكومبان ماشي التوتال ديالو، ولو نون ديال البينيفيسيي. وهنا بواحد الاي دي ديال الكاتيجوري كنعطيوه ليه. متفقين؟ الوغ هنا غادي تكون واحد اروباس كنعطيوها ليه. متفقين؟ هادي هي لا روكيت ديالنا.
غنجيو هنا نعرفو دابا لا روكيت ديالنا هي هادي او لا كونيكسيون بوان كون. الوغ شحال عندي هنا؟ عندي واحد البارامتر اجوتيو هاد البارامتر بارامترز اد نيو بارامترز لي اسميتو الاو. منين غادي يجينا هنا التيب ديالو انت. اول حاجه الانت بارس. منين غادي يجينا من دروب ليست داون ان بوان سيليكت سيليكتد فاليو، يعني القيمه اللي غادي تسيليكتا. حيت حنا درنا ليه في القيمه ياخذ الاي دي. متفقين؟ ها هو يعني غادي ياخذ الاي دي. نجيو دابا نديرو البرو بوان كونيكسيون بوان اوبن. ها حنا فتحنا لا كونيكسيون. نديرو دابا ليكزيكيسيون ديال هذا اللي خصنا نحطو في واحد الداتا ادابتر. داتا ريدر دي ار ايكالا سي ان تي بوان اكزيكيوت ريدر. هي هذه. غادي نجيو دابا غادي نديرو دروب داون ليست بوان الجريد. انا باش نخدم دابا جريد فيو ان بوان داتا سورس ايكالا ليا دي ار. او غادي نشدو عاوتاني داك الجريد فيو بوان داتا باند باش يلصق ليا الدوني فيها. متفقين حتى لهنا؟ الوغ دابا نجيو لدي ار نديرو ليها كلوز، وكذلك لا كونيكسيون نديرو ليها كلوز. ها جو بونس لهنا كملنا الكونفيغوراسيون ديالنا. غادي نجيو دابا نافيشيو. اول حاجه هنا نختاروا الكاتيجوري. هو كيعطيني البينيفيس ديالو والاي دي ديالو. بالنسبه للكاتيجوري الثاني الا جيت اختاريت الكاتيجوري الاول كيعطيني حتى هو الكاتيجوري بالاي دي ديالو لو نون والمونطون. لو انهم كانوا بغاو لينا توتال ديال الكومباني ما كانوش يطلبوا منا الاي دي، حيت ما يمكنش لينا نروغروبيو بالاي دي ولا بشي حاجه اخرى هنايا من غير الروغروبمون يكون لينا بالاي دي ديال الكاتيجوري. يعني يروغروبي بالاي دي ديال الكاتيجوري ويعطينا المونطون توتال ديال هذاك الكاتيجوري. يعني ما خاصش افيش ليا النون ديال الكومباني هكا هما ديفيرون، تيكونوا ديفيرون في الاي دي. مثلا هنا غادي نعطيهم سميات مختلفين ما يمكنش يجمع بهم. البينيفيس ديالهم حتى هو يكون مختلف ما يجمعش بهم. فهمتوا دابا علاش هذيك مونطون توتال ما غادي تكونش، خاصها تكون غير مونطون ديال الكومباني. بون بهذا تنكونوا كملنا لا كيستيون 3 ونمشيو نشوفوا لا كيستيون 4.